بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وشرف وكرم وبارك وعظم، وعلى صحابته والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم في كل لمحة ونفس عدد ما وسع علم الله. أما بعد، المجلس 23 في قراءة والتعليق على كتاب بدع التفاسير لسيدي وشيخي عبد الله محمد الصديق الغماري الحسني الإدريسي عفى الله عنه. واليوم نتكلم على سورة الرعد، وهي السورة 12. ومن سورة الرعد قوله تعالى: ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. الرعد اللي هو اسم الملك اللي بيسوق السحاب، اسمه الرعد. انت بتفتكر الرعد ده هو الصوت اللي انت بتسمعه ده لما ايه؟ لا، ده انت ده صوت سوقه للسحاب والريح. فيسبح الرعد، يبقى في ملك اسمه الرعد هو اللي بيسوق هذا، فبيسبح بحمده. ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. تسبيح الرعد إما أن يراد به تسبيح سامعيه فيكون من مجاز الحذف، أو يراد به دلالته على قدرة الله تعالى متلبسة بدلالته على نعمة المطر التي يحمد عليها فيكون من قبيل الاستعارة، أو أنه يسبح حقيقة وإن كنا لا نفقه تسبيحه، أو هو اسم ملك. كل دي معاني في الرعد. أو هو اسم ملك موكل بالسحاب كما جاء في حديث ابن عباس عند أحمد والترمذي والنسائي، ولفظه عن ابن عباس قال: أقبلت يهود إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا: أخبرنا يا أبا القاسم عن الرعد. قال: ملك من الملائكة موكل بالسحاب معه مجاديف من نار يسوق بها السحاب. قالوا: فما هذا الصوت؟ قال: زجره للسحاب. قالوا: صدقت. الظاهر هم عندهم في التوراة برضه ان الرعد ده ملك بيسوق السحاب. هم بيختبروا نبوة النبي، بيسألوه على معلومات ما يعرفوهاش الا الانبياء. فهمت؟ فلما النبي جاوب لهم زي اللي هم عندهم، يعرفوا بقى ان هو ده نبي. فهمت؟ فقالوا له: ايه، صدقت. يبقى دليل ان كان سؤالهم ده سؤال اختبار للنبي وليس سؤال استفهام. وروى الطبراني في الأوسط من طريق أبي عمران الكوفي عن ابن جريج وعطاء عن جابر أن خزيمة بن ثابت وليس بالأنصاري سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن الرعد فقال: هو ملك بيده مخراق، إذا رفع برق، وإذا زجر رعدت، وإذا ضرب صعقت. والحديث ضعيف. قال الزمخشري: من بدع المتصوفة الرعد صفعات الملائكة، والبرق زفرات أفئدتهم، والمطر بكاؤهم. ده كلام الزمخشري. والشيخ يعني ما علقش بقى ايه على حاجة. ندخل في سورة سيدنا إبراهيم عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام. وإن كان الأولى تقول على نبينا وعليه الصلاة والسلام، الأولى تقول كده. لما تجيب سيرة نبي تبتدي الأول بنبيك وبعدين ايه تلحقه بيه، تقول على نبينا وعليه الصلاة والسلام. قوله تعالى: ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به. يبقى فردوا أيديهم في أفواههم دي مجاز برضو، مش كده برضو؟ ولا هم دخلوا إيدهم في بقهم؟ يعني معناه ايه؟ ارادوا ان يكتموا انفاسهم فلا يسمعوا العظة. اي هذا جوابنا لكم ليس عندنا غيره، اقناطا لهم من التصديق بهم، يعني تيئيسا لهم. وهذا التأويل واضح قوي يتفق مع سياق الآية ونظمها، لكن بقى في كلام اتقال في الآية دي غريب شوية. وقد أبدى الشريف المرتضى وجوها من التأويل تعتبر من بدع التفاسير، منها أن المعنى فردوا أيديهم في أفواههم عاضين عليها غيظا وحنقا على الأنبياء. كويس؟ عارف أنت لما تبقى متغاظ من واحد تقوم إيه؟ تعد على إيدك كده، يعني من شدة الغيظ، يعني عايز تؤلمه زي ما العضة بتألمك كده. فهمت إزاي؟ لكن الآية على أي حال السياق ما يدلش على أنه هو ده المعنى المراد. ومنها فردوا أيديهم في أفواههم مشيرين إلى رسلهم بأن يكفوا عن الكلام ويمسكوا عنه، وهذه عادة من يريد أن يسكت غيره. يعني قال لهم
تكلموش. فاهم؟ زي ما تشاور الواحد بيتكلم وسياق الآية لا يناسب هذين الوجهين، وإنما يناسب إقناط الرسل من الإيمان كما قدمنا. ومنها أن يكون الضمير في أفواههم يعود على الرسل، والمعنى أن الكفار ردوا أيديهم في أفواه الرسل مانعين لهم من الكلام، كما يفعل المسكت منا لصاحبه المراد لقوله. وهذا ينافي سياق الآية برضو كما سبق، وفي تجرؤ وإيه على الرسل لا يليق، والله عاصم رسله من أن يصل إليهم الإيذاء المباشر. وينافي نظمها الذي يقتضي عود الضمير في أيديهم وفيهم على الكفار. ومنها أن الضميرين يعودان على الرسل، والمعنى أن الكفار ردوا أيدي الرسل في أفواههم ليسكتوهم ويقطعوا كلامهم، وهذا مع بعده ينافي سياق الآية برضو ونظمها. ومنها أن الضمير في أفواههم يعود على الرسل، والمعنى أن الكفار ردوا أيديهم في أفواه الرسل مكذبين لهم، وليست الأيدي على حقيقتها، وإنما ذكرت كناية عن التكذيب وعدم الإصغاء إلى قول الرسل. وفي هذا الوجه تعسف ومخالفة لنظم الآية، لأنك حملك المجاز في أمر يمكن فهمه على الحقيقة بدون قرينة تعسف واضح. ومنها أن المراد بالأيدي النعم، والضمير المضافة هي إليه يعود على الرسل، وفي بمعنى الباء، والضمير في أفواههم يعود على الكفار، والمعنى فردوا نعم الرسل بأفواههم، أي ردوا وعظهم وإنذارهم. وفي هذا الوجه تعسف كبير وخروج على نظم الآية أيضا. ومنها أن تكون الأيدي بمعنى النعم أيضا، والضمير فيها يعود على الكفار، والمعنى فردوا بأفواههم نعمهم التي جاء بها الرسل، وأضيفت النعم إليهم لأنها من نعم الله تعالى عليهم، وهذا الوجه أكثر تعسفا من سابقه. وكيف تضاف النعم إليهم هم منسلخون منها بل رافضون لها كل الرفض. هو يبقى الشيخ عبد الله بالمناقشات دي بيعلم مخك ازاي تفكر، وعشان لما تيجي تقرا اي تفسير مش اي حاجه تدخل مخك، تبقى برضو مخك عنده نوع من النقد شويه. فاهم؟ مش اي حاجه لان المفسرين دول بشر، قد يسيئوا الفهم وقد يصيبوا الفهم احيانا، وبالتالي كلامهم مش منزل يعني. فاهم؟ فهو بيعلمك الحكايه دي. ومنها وجه نقله عن أبي مسلم الأصفهاني في تفسيره، وهو عود الضميرين في أيديهم وأفواههم على الرسل، والمراد بالأيدي ما نطق به الرسل من البينات والحجج التي جاءوا بها قومهم لأنها من نعم الله تعالى. ولما كان ما يعظ به الأنبياء قومهم وينذرونهم به إنما يخرج من أفواههم فردوه وكذبوه، قيل أنهم ردوا أيديهم في أفواههم، أي أنهم ردوا القول من حيث جاء. قال: ولا يجوز أن يكون الضمير في ذلك للمرسل إليهم كما تأوله بعض المفسرين، وذكر أن معناه أنهم عضوا عليهم أناملهم غيظا، لأن رافع يده إلى فيه والعض عليها لا يسمى رادا ليده إلى فيه إلا إذا كانت يده في فيه فيخرجها ثم يردها. قلت: هذا الوجه بعيد متكلف، وهو ينافي نظم الآية أيضا وما اعترض به. أجاب عنه المرتضي بأنه قد يقال رد يده إلى فيه وإلى وجهه، وعاد فلان يقول كذا ورجع يفعل كذا، وإن لم يتقدم ذلك الفعل منه، ولو لم يسغ هذا القول تحقيقا لساغ تجوزا واتساعا على أنه يمكن أن يكون المراد بذلك أنهم فعلوا الفعل شيئا بعد شيء وتكرر منهم، فلهذا جاز أن يقول ردوا أيديهم في أفواههم لأنهم قد تقدم مثل هذا الفعل، فلما تكرر جازت العبارة عنه بالرد. قلت: يؤيد جوابه الأول قوله تعالى حكاية عن شعيب عليه السلام: قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها، وشعيب لم يكن في ملتهم قط، يعني معناها ندخل فيها. سورة النحل. قوله تعالى: لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون. قال الفراء: لا جرم هي كلمة كانت في الأصل بمنزلة لا بد ولا محالة، يبقى لا جرم يعني لا بد ولا محالة، فجرت على ذلك وكثرت حتى تحولت إلى معنى القسم وصارت بمنزلة حقا، فلذلك يجاب عنها باللام كما يجاب بها عن القسم: ألا تراهم يقولون لا جرم لآتينك، يعني كأن ما تقول لا جرم لآتينكم يعني والله لا أجيلك، حقا آتيك. وليس قول من قال جرمت معنى حققت
بشيء. قول ومعنى الآية على هذا واضح. فبعد أن حكى الله تعالى قولهم أن لهم الحسنى رد عليهم بصيغة تفيد التأكيد فقال لا جرم أي حقا أن لهم النار، فلا نافية للجنس، وجرم مبني على الفتح في محل نصب اسمها، وأن لهم النار في موضع رفع خبرها. يبقى لا جرم دي كلمتين، لا النافية للجنس، وجرم اللي هي ايه مبنية على الفتح في محل نصب، وأن لهم النار في موضع رفع خبرها. وقيل في لا جرم وجهان آخران، أحدهما أن لا نفي لكلام الكفار السابق، وجرم فعل ماضي بمعنى حق وثبت، وأن لهم النار في موضع رفع فاعل. وتقدم قول الفراء أن من جعل جرم بمعنى حق ليس كلامه بشيء، يعني الفراء مش عاجبه الحكاية دي. والثاني أن لا نفي لكلام الكفار أيضا، وجرم فعل ماضي معناه كسب، وأن لهم النار في موضع نصب مفعول، والفاعل محذوف يفهم من السياق والتقدير على الوجهين، لا رد لكلام الكفار، رد لكلام الكفار أو رد لكلام الكفار، ثم ابتدأ حق أن لهم النار، أو كسب قولهم أن لهم النار. والتقدير فيه تكلف ظاهر وهو يقتضي الوقف على لا، وليس أحد من القراء وقف عليها أصلا. يعني ينفع تقول لا وتاخد وبعدين تبتدي تقول جرم؟ ما حدش عمل كده، فأنت ليه عايز تخليها بالطريقة دي؟ وعشان كده يقول لك إيه يكونوا من بدع التفاسير. تنبيه فيه لا جرم لغات، هيجيب لك بقى إيه بعض اللطائف اللغوية. يعني لا جرم فيها لغات بفتح الجيم والراء وهي المشهورة، وبضم الجيم وسكون الراء لا جرم، ولا جر بحذف الميم، ولا ذا جرم. قال الشاعر إن كلابا والدي لا ذا جرم، لأهدرن اليوم هدرا في النعم. هدر المعني ذي الشقاشق، اللهم لأهدرن كاتب تحت بقى لأهدرن لأصوتن من الهدير، وهو تردد صوت البعير في حنجرته. والمعنى بصيغة اسم المفعول الفحل من الإبل يحبس في الحظيرة إذا هاج حتى لا يضرب في النوق. يعني ساعات الإيه الجمل يجي إيه يبقى عصبي، يوم إيه يدور على الإناث النوق يرزعهم علقة، فلما صاحب الجمل يلاقي الجمل بقى عصبي كده يعمل ايه؟ يحجر عليه ويحبسه في الحظيره لحد ما اعدائه يعصبوا كده. الظاهر واحده نرفزته ولا حاجه من زوجته. والشقاشق جمع شقشقه وهي كالرئه تخرج من فم البعير عند هيجانه. واللهم بكسر الهاء الذي يلتهم اي يبتلع ما يعر له. يبقى ان كلابا والدي لا جرم لأهدرن اليوم هدرا في النعم. هدر المعني ذي الشقاشق اللهم. والتصرف فيه على هذا الوجه يؤيد قول الفراء ولو كان جرم فعلا ماضيا ما تصرفوا فيه بحذف آخره وتغير بنيته. قوله تعالى وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. النحل معروف، والشراب الذي يخرج من بطنه معروف أيضا، وهما المرادان بهذه الآية عند جميع المفسرين. قال الزمخشري ومن بدع تأويلات الرافضة أن المراد بالنحل علي وقومه، وعن بعضهم أنه قال عند المهدي الخليفة إنما النحل بنو هاشم. حاجات غريبة. يخرج من بطونهم شرابا اللي هو العلم يعني. فقال له رجل جعل الله طعامك وشرابك ما يخرج من بطونهم، فضحك المهدي وحدث به المنصور فاتخذوه أضحوكا. فقلت لهم كثير من مثل هذه التأويلات المضحكة. ونقف عند هذا الحد، نكمل إن شاء الله يوم الجمعة القادمة.